اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد ولادت محمد رسالت محمد إمامت محمد أمامت محمد حزاقت محمد فطانت محمد نسابت محمد إجابت محمد اللهم صل على محمد صل على نظم محمد وفكر محمد وفكر محمد وعذر محمد وعذر محمد فكر محمد ونظم محمد نظامة محمد إمامة محمد أمامة محمد رياضة محمد تلاوة محمد سخاوة محمد أمامة محمد إزامة محمد نزامة محمد قسامة محمد عدامة محمد اللهم صل على محمد صل على تكريم محمد تفسير محمد تشريع محمد تعظيم محمد تقريب محمد تبشير محمد تفسير محمد تقريب محمد تحميد محمد تنزيم محمد تسبيح تقرير تعظيم محمد اللهم صل على محمد صل على ولادة محمد رسالة محمد إمامة محمد أمامة محمد عزاقة محمد شرافة محمد اللهم صل على محمد صل على إعلان محمد بيان محمد لسان محمد